Donc, donc, on va continuer la correction de l'EFM en programmation structurée. L'exercice 2. Donc, donner l'exercice 1. D'abord, on déroule l'exercice 2. Donc, écrire une procédure, la procédure n chiffres, qui prend comme paramètre un entier n et qui affiche le nombre de chiffres de n. Exemple, introduire un nombre entier, le nombre entier, ou on afficher le nombre à 7 chiffres. يعني شحال كاين من رقم في هذا لو شيفر كاينين 7. دونك كيفاش نديروا لهذه؟ كاين واحد لا ميثود سهله. غومارك كيما داروا صحابكم قلت لهم ما تخدموش ليا بهذيك لان في بيتون ولا لونغور، لان لان خصها تكون بور لي شين كاركتير، وبالنسبه لهنا هو قال لك ان نونتي، غادي نقراو ان نونتي. دونك هنا غنديروا لا ميثود ديال لا ديفيزيون. كل مره نبقاو نقسموا على 10 باش نحيدوا واحد الرقم، كل مره نحيدوا رقم تنوصلوا منين نوصلوا للزيرو ونديروا كونتور، نبقاو نحسبوا لي بليس ملي غنوصلوا للزيرو صافي راه صافي راه لقينا عدد الارقام. دونك باش نتفاهموا مزيان غنشوفوا لا سوليسيون وبغا بيان سور اون فونكسيون ولا تتسمى بروسيدور. قلنا في الالغوريثميك تنفرقوا بين بروسيدور وفونكسيون. غتلاحظوهم في السي ولا السي شارب ولا بيتون ما تيفرقوش بيناتهم، تيقولوا نيشان فونكسيون صافي. المهم بروسيدور هادي بغينا نتبعوا الالغوريثميك، هادي سي بروسيدور. دونك اون ديفيني لا فونكسيون ديفاين راكم عارفين نومبر شيفر ونعطيوه كوم بارامتر ان. لافونتاج ديال بيتون راكم عارفين مش تعطيو لا تيب لا والو. عرفتي دابا هذيك بغيتو ديروها بالسي شارب شنو خصكم ديروا؟ خصكم ديروا باغ اكزومبل بابليك فويد نومبر شيف وديروا هنا انت ان. فهمتوا السي شارب؟ دونك شويه بيتون في السهل ما تديرش انت، ما تبقاش مصدع راسك. غنديروا واحد الكونتور سي ايكال زيرو وسط لا فونكسيون باش نحسبوا، ضروري خص يكون هنا وسط لا فونكسيون باش نحسبوا عدد ديال الارقام في لا فونكسيون. غنديروا وايل ان ديفيرون دو زيرو، يعني هاد ان نحد باقا ديفيرون دو زيرو، غنقدر ندير ان غوسوا ان مقسومه على 10. تري بيان. هادي اش بغيت نقول لكم، هادي خصنا نديروا لا ديفيزيون اونتيير دو سلاش باش ناخذوا باش نحيدوا الفاصله. بحال دابا راه دخلت ليه جو سي با، غنشوفوا اكزومبل. دونك هنا غنقسم على 10 غيتحيد لي الفاصله وغيتحيد لي رقم، وغندير الكونتور سي غوسوا سي بلس 1. بحال نقول راه دابا حيدت الرقم الاول وغنرجع، راه كانت ان باقا ما وصلاتش لزيرو، ملي قسمت على 10 ساودي راه باقي فيها المئات، راه فيها واحد العدد اخر. هذا غنعاود نقسمها على 10 ونعاود الكونتور نزيد ليه واحد ونرجع ونبقى نقسم حتى ان توصل لزيرو. غادي نخرج غنافيشي اونتري ان نومبر، غادي نقراه وغندير ان لان لا باردون. دونك هذه ما تتروتورنيش، ما ديرش ان ايكال نومبر شيف. هذا غديرها ان نومبر شيف وتعطيه اس ديالك، حيت هذه تتافيشي. هاد لا فونكسيون ما تتروتورني والو. فهمتوا ولا لا؟ ما درناش ليها ريتيرن، ما كاينش فيها ريتيرن، تتافيش. دونك نيكزيكوتيو هذا ونشوف واش صحيح ولا كاين شي ايرور. بسم الله. دونك اونتري ان نومبر غندخل لي باغ اكزومبل شي نومبر فيه شحال 3 الارقام، باغ اكزومبل 564 3 الارقام. دابا خصو افيشي لي 3 اللي غندير اونتري 3 شي صحيح. دونك علاش افيشي لي 3؟ تبدا معايا حيت في الاول فونكسيون شدير عيطت ليها الكونتور في الاول تعطيه زيرو. ان دابا ديفيرون زيرو لان ان شحال تتساوي اللي عطيتها هي شنو عطيتها اس اللي هي 564، يعني ان هي 564. 564 غيقسمها على 10 هي 56 لان ديفيزيون اونتير غيحيد الفاصله. دونك هي 56. الكونتور غيدير ليه واحد، دونك هنا ولا عندي العدد الارقام واحد. دونك 56 باقا ماشي ديفيرون دو زيرو، يعني باقي واحد الارقام خصني نحيدهم. غنعاود نقسمها على 10 غتحيد لي 9 غتولي ان هي 5 والسي غندير ليها جوج. غنرجع ان تساوي 5 باقا ديفيرون دو زيرو، غندخل غنعاود نقسمها على 10. 5 على 10 هي زيرو هي زيرو لا ديفيزيون اونتيير. غندير السي غنزيد ليها واحد تولي 3. ملي غنرجع غنلقى ان ولات زيرو ماشي ديفيرون دو زيرو، غنخرج من الواي والسي شحال تتساوي 3 غتافيش. هذا احسن طريقه سهله ماهله ما عندي ما نتسالك. دونك هذه هي لا فونكسيون الاولى نومبر شيف. تقدروا بغيتو ديروها كما قلنا بالالغوريثميك راه نفس الحاجه. نشوفوا واحد الصول. ها هي الالغوريثميك جو كخوا ديالها فين هي؟ ها هي النومبر شيف. تدير بروسيدور، عقلوا على الالغوريثم كيفاش تنديروا، راجعوا على الالغوريثميك تدير بروسيدور سميت لان سي با اون فونكسيون سي بروسيدور. قلنا في الالغوريثميك كاين فرق بيناتهم، وكانت فونكسيون نكتبوا فونكسيون. هنا غتكتب بروسيدور نومبر شيفر
تعطي ان دوموند دير باردون غتدخل غدير وسط فاريابل وسط لا فونكسيون لان هذه فاريابل لوكال وسط لا فونكسيون غاديكلاري نومبر تعطيها اونتي هذه الا حسبنا بحال سمينا سي قبيله في بيتون حسبنا عدد الاعداد وغدير ديبي نومبر غتعطيه 0 وغادير بوغ اي ايكال 1 جوسكا ان هو خدمنا قبيله بوايل دابا انت خدمتيها بوغ تقدر تسمي طونكو خدمتيها بوغ ماشي مشكل درتي ان غوسوا ان سور 10 و نومبر غوسوا نون بلس 1 فان بوغ لا لا خطاتي خصك ديرها بوايل دونك هذا سوليسيون خطا دونك غادير هنا بحال كيما درنا هنايا غادير طونكو غادير طونكو دونك غادير طونكو ان ديفيرون دو دونك راكم فهمتوا طونكو ان ديفيرون دو زيرو نشوفوا الميساج اللي كتبهم تري بيان دونك سي تا تمرين طونكو لا ريبيتي طونكو لا ريبيتي جوسكا تبعوا معنا دونك هنا الفرق بين ريبيتي جوسكا وبين طونكو هي طونكو دير العكس ديال ريبيتي جوسكا غادير جوسكا ان تساوي زيرو ولكن في طونكو غادير طونكو ان ديفيرون دو زيرو دونك صاي جو كخوا غادي نساليو مع هاد ليكزارسيس ندوزو باش ما تكونش لا فيديو طويله غادي ندوز رابيدمون ليكزارسيس الثاني ديال كوب بارفي ديال exercice 2 la question 2 donc هنا écrire la fonction cube parfait qui prend comme paramètre un entier et que retourne si cet entier est un cube parfait retourne 1 ياك donc il retourne 1 si ce cube est parfait et 0 si sinon très bien donc un nombre a est des cubes parfaits s'il existe un entier b اصغر من a tel que b à la puissance 3 ولا b cube تتسمى ايكال ا يعني غيعطيك واحد لا فونكسيون غتاخذ بارامتر واحد العدد ا ياك وغتحاول تقلب ليا واش كاين واحد العدد بي صغر من ا اللي راه درنا بي اس 3 يعطينا داك ا وتروتورني لي واحد راه كانت كاين وتروتورني لي زيرو راه ما كانش كاين غنشوفوا هذا غابيدمون دونك جو كخوا ناخذوا الكود ديالو دونك كوب بارفي هو هذا تري بيان مع ديما تسالك كاين بزاف ديال لي ميثود غنحاولوا نديروا دو ميثود رابيدمون دونك هذه الميثود الاولى كاين ديما الالغوريثميك اليا بوكو دو ميثود وخصك انت تحاول تلقى لا ميور ميثود دونك الميثود الاولى هي هذه ديفيني لا فونكسيون كوب بارفي غنعطيها ان اون بارامتر فور اي ان رينج ان يعني اي غتمشي ليا من 0 حتى لان موان 1 ايكال اي فوا اي فوا اي ولا قلنا هذه لا ميثود الثانيه نقدروا نديروا هي اي بحال كنديروا ليها هي لا بويسونس 3 ولا باو المهم هذه باو هذه احسن دونك اي لا بويسونس 3 وغنقارن دابا داك اي لا بويسونس 3 هاد الكونتور في اللغه غيبدا من 0 غنشوف راه رفعنا اس 3 واش غيساوي ليا ان حيت هذا باش قلنا خصنا نديرو خصنا نبداو نقلبوا على واحد الاي اللي المكعب ديالو تساوي ان راه مشينا تلقيناه صافي نخرجوا من لا فونكسيون روتورني واحد ما نبقاوش مكملين غتروتورني لي هاد لا فونكسيون واحد إلس دابا هنا الخطا اللي يقدر بزاف غيديروه تبع معاه الاغلبيه غيديروا لي هذا الخطا راه درتو مريم الكوريكسيون الثاني اللي غندير لكم راه درتو مريم هذا الخطا درت هنا إلس غيدير ما يديرش اس اف غيدير نيشان إلس غيتورن زيرو هنا خربقتي كلشي حيت دابا حنا راه بحال دابا ان باغ اكزومبل غتعطينا هي 9 عطينا ان هي 9 في الاول اي غتكون تساوي زيرو والزيرو على بويسونس 3 هي 9 هي زيرو دونك مع نلقاو الزيرو 0 اس 3 اللي هي 0 تساوي 9 دونك غندخلوا للاس وغنديروا ريتورن زيرو وغنخرجوا من لا فونكسيون غنقولوا صافي 9 راه ماشي كوب بارفي فهمتي خربقتيها ديما هادي فيت اتونسيون الدراري تيتصحابوا راه كانت اف صحيحه راه اس تخرجهم خطا دخلتي لا ولكن انت هنا طلعتي مطور تري بيان درتي هنا اليف قال شوف ما نخرج حتى الكيوب يولي دابا هذيك الاي منين ندير اي لا بويسونس 3 منين نلقى هذاك الكيوب يقول لك كبر قطعه من ان صافي نخرج علاش حيت انت فكرتي قلتي دابا اي بحال دابا ان عطيتو ان هي 9 ولا هي 4 نديروها 4 لا 9 لا هي 8 جوج على بويسونس 3 هي شحال نديرو 9 باش تجيكم ساهله 9 هي 3 على بويسونس 3 في الاول اي تساوي 0
0 على بويسونس 3 هي 0 ما يدخلش لهادي، والزيرو ماشي كبر قطعه من 9 غير رجع للفور. اي تتساوي 1 على بويسونس 3 هي 1 غير رجع. 2 على بويسونس 3 هي 8 ما تتساوي 9 وماشي كبر قطعه 8 من 9 غير رجع. ملي غيدير 3 على بويسونس 3 غتعطيه 9 هي 9 غيخرج. سيبوزونك تعطيه هنايا باغ اكزومبل 10 انك تعطيه 10 دونك غيمشي عاوتاني نفس الحاجه 1 لا 2 لا غيمشي 3 على بويسونس 3 هي 9 تري بيان 9 ماشي كبر من 10 غير رجع. 4 على بويسونس 3 هي شحال؟ 4 على بويسونس 3 4 أس 2 هي 16 16 في 4 هي 64 غيجي 64 ما تساوي 9 ما يدخلش ولكن غيلقى 64 كبر من 9 صافي غيخرج الزيرو. لان علاش يبقى يضيع الوقت؟ حيت ملي غيمشي اي تساوي 5 5 أس 3 راه تعطيك هي 125 كبار من 64 كبار من 9 دونك ما عمرك غتلقى شي واحد تساوي 9. تري بيان دونك هذا مزيان تري بيان. ودرتي من بعد سيلات لا فونكسيون ديالك صافي. دابا رجعتي غتقرا واحد لو نومبر وغدير برينت. هنا ضروري خصك دير برينت لان هذه تتروتورني. خصك ديرها وسط برينت ولا ديرها وسط واحد لا فاريابل وديك لا فاريابل ديرها في برينت وغتافيشي واش 0 ولا 1. اكزيكوتي غندخل لي باغ اكزومبل 9 خصها تافيشي ليا بارفي خصها تافيشي ليا 1 9 افيشات ليا 0 دونك كاين شي بتي بروبليم كاين شي حاجه شي مشكل صغير. علاش 9 عطاتني هاد باو هي هاديك ما عنديش مشكل فيها. نحيد هادي نخلي اي مضروبه في باش نشوف لكم هاد باو اللي دارت لي المشكل كما كنتي داير. اكزيكوتي نعطيه 9 لا دونك كاين شي بروبليم. شوف معايا المشكل وي لا عطات هاد 9 نورمالمون كي بارفي خصها تعطيني واحد باردون راه خطأنا راه خطأنا الشباب. راه 9 راه ماشي 3 أس 3 8 اللي هي 2 أس 3 9 راه 3 أس 2 خطأت تخيل بها مع 10 على 10 اصلا مزيان تبارك الله عليك. دونك عطيت 8 اللي عطيني كيب بارفي هاي عطاتني واحد صافي. شنو اللي بحال دابا عطيني شي اكزومبل ديال كيب بارفي قلنا 3 أس 3 هي شحال؟ هي 27 غنعطيه 27 عطيني بارفي عطاني واحد تري بيان 10 على 10. دابا غنكملوا غابيدو باش نسالي هاد ليكزارسيس. قال لك لي كيسيون 3 ملاصقه مع الكيسيون 2 وغالبا شوف في الفهم تيعطيو بحال هادشي تعطيكم فونكسيون وتقول لك استعملها. دونك كيفاش غنستعملها؟ utiliser cette la fonction précédente pour afficher tous les cubes parfaits inférieurs à 100. باش ندير tous les cubes parfaits inférieurs à 100 شنو غندير؟ سهله. دابا بلاص ما ندير هنا غير قرا غير واحد غندير بوكل فور وبويسكو لو ديفلوبور راه اكبر كاسو في العالم تدير كوبي تدير كولي وتدير هنا شحال 100 غادي يمشي حتى ل 100 انفيغ 100 ما قالتش انفيغ سيكتومون غنمشي حتى ل 101 واخا بحال 100 بحال 101 لان 100 ماشي كيف بارفي و101 وقيلا ماشي كيف بارفي ماشي مشكل. وغندير هنا شنو؟ غندير اف. دابا غندير اف راه كانت اف كوا راه كانت هاد كيب بارفي دو اي تتساوي شنو؟ راه كانت تتساوي واحد صافي دير كوا راه هذاك هذيك اي شنو هو؟ هذاك اي راه بارفي. دونك سين افيشي ولا ما خصنيش افيشي؟ سين افيشي غندير برينت بسم الله سير على الله اي صافي سالينا ما ندير لا اس لا لانه قال بغا افيشي غير هذاك لي نون بارفي. غنتيستي دابا غي افيشي لي كاع لي نون بارفي اللي صغر من 101 صغر من 100 لان 101 هي 100 قطعا. دونك اكزيكوتي هما افيشيهم لي كاين 8 كاين 27 كاين 64 سيبوزون انفيغ 1000 غندير هنا 1000 افيشيو لي شحال شوف كاين 8 27 64 125 216 343 512 729. تصوروا بغيتي دير هادشي بورقه وستيل شحال غيضيع لك ديالو شي لا بويسونس ديال الالغوريثميك دير 10000 100000 توكل على الله سير سير بلاص يخرج لك السوليس. فهمتوني؟ يعني هنا لا بويسونس ديال لي لونغاج ديال لوتوماتيزاسيون سكون متى تشوف الشركه غديروا لوتوماتيزاسيون ديال السيستيم دانفورماسيون ديال لونتربريز فور امبريكي. دونك لا ميثود الاخرى حيت عندي فيديو ما يكونش طويل عندي فيديو ما غنشوفش معاك دابا في الفيديو الميثود الاخرى غنشوف الميثود اللي درتي في الالغوريثميك
دونك شوف معايا الميثود الثانيه في الالغوريثميك. دونك انا قلت لكم كيفاش نديروا ليها بالالغو، ما درتهاش. ها هي بالالغو غدير كوب بارفي تعطي. هنا غومارك في الالغو خصك دير ليه شنو هو داك التيب دو روتور. خصك دير ليه ضروري التيب ديالاش ديال روتور، حيت هاد الفونكسيون تروتورني. تري بيان. هنا غدير فاريابل، غدير واحد الفاريابل لوكال غتسميها كوب اونتي. غدير بوغ اي ايكالا 1 جوسكا ان كوب ريسوا اي على بويسونس 3 سي كوب ايكالا ان. الوغ هناك ايكال وحده ماشي ايكالا ايكال فلاغ، ايكال وحده. الوغ روتورن واحد ايكال وحده مزيانه. سينو سي راه كان كوب اكبر من ان الوغ ريتورن زيرو. تري بيان روتورن زيرو. هنا كتب ريتورن، حسن كتب ريتورن بحال في بايثون ريتورن. فان سي ديال هاد السي فان بور. تري بيان 10 على 10. ودابا هنا في البروغرام برينسيبال تديكلاري فاريابل ان لوكال ديبي فان اونتري ان نومبر ودير ليغ ان ودير اكريغ كوب بارفي ان. غترافيشي لك واحد راه كان بارفي وزيرو راه ما كانش بارفي. ودابا ليكزارسيس الثاني خصك دير بوغ، خصك دير هنا بوغ اي ايكالا 1 ايكالا 0 جوسكا ان ودير سي سي كوب بارفي دو ان تتساوي واحد الوغ اكريغ اي كيما درت فانسي فان بوغ صافي. وهنا واحد لا غومارك بغيت نقول لكم باش نختم هاد، ولا ندير ميثود اخرى نقول لا غومارك وندير ميثود ثانيه ديال مريم لان مزيانه. هنا واحد لا غومارك صراحه زيرو واش كيب بارفي ولا ماشي كيب بارفي؟ نقدروا نعتبروه كيب بارفي هو واحد. دابا هنا الحاله ديال الزيرو والواحد غدير ليا مشكل. دابا راه شوف راه عطيتو واحد ما يقولش ليا كيب بارفي. دونك شوف غنعطيه باغ اكزومبل هنا باردون، غنعطيه هنا باغ اكزومبل تالاش غير حتى الجوج ما افيش ليا 0 1 راه ما تافيشيهمش، ما افيش ليا والو لان هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون شنو قلنا هادي من 0 1 ما تقولش لنا لان هي في التيست ديالو كيمشي حتى الرنج ان اثر قطعا. راه كتبدا ان تتساوي 0 ما يدخلش كاع الفور لانها تمشي من اثر قطعا من 0 يعني اما غتمشيش كاع من 0 حتى الاثر قطعا من 0. دونك نورمالمون هاد الشيء باش تكون صحيح، هاد لا فونكسيون باش تكون صحيحه 100% شنو خصني ندير؟ خصني ندير هنا واحد الحاله ديال 0 بوحدها. اف شنو؟ اف اي اف ان ايكالا 0 اور ان ايكالا 1. شنو غادي ندير باش تكون شي صحيح 100%؟ غندير ريتورن راه بارفي عاد بلا قدر بلا ما ندير اس لان ان فوا راه كانت انت تساوي 0 ولا 1 غنخرج من لابوكل. دونك صافي غتزيدوا غير هادي. نشوفوا دي ميساج. تري بيان. هنا كاين دوطخ ميثود تصيفطو، كاين بزاف لي ميثود دون لا ميثود. بزاف لي ميثود. كخوا اسماعيل صيفط شي ميثود اخرى. انا غندير لا ميثود ديال مريم لان بانت لي مزيانه ومن بعد غادي نحبسوا. ولكن مريم مشكله ما درتهاش بفونكسيون، ولكن غنصايبها لها ماشي مشكل. دونك غنديروا هاد لا ميثود ونختموا هاد ليكزارسيس باش ندوزو ليكزارسيس 3. بسم الله. فهمتوا الشباب هذا ياك؟ دونك انا غنبارطاجي لكم اون كومونتير، نبارطاجي لكم كومونتير باش يبقى عندكم، وغادي ناخذوا لا ميثود ديال مريم نشرحوها غابيدمون. باردون. دونك لا ميثود تري بيان. دونك هنا خلي هادشي هنا نحاولوا نموديفي، خلي هاد الحاله ديال 0 1 نشوفوا هاد لا ميثود نحاولوا نديروها هنا. يلا نديروها نشوفوها. هنا دونك هنا نحيدوا هادي بلاتي الله يرضي عليكم. هنا لا تري بيان. هاد لا ميثود صحيحه ماشي خطا.
انا ما فهمتهاش قبيله في ميثود صحيحه 100%، ما كاينش فيها ايرور. ميثود صحيحه. انا يتحب لي هذيك يتحب لي هاد برينت دايرها وسط، يتحب لي هاد الاف دايرها وسط الواي، لان ما شفتش قبيله مزيان. هنا باردون ريتيرن، هنا ريتيرن واحد وهنا ريتيرن زيرو صافي. وهنا الفونكسيون باش نتاكدوا بلي صحيحه، انا نافيشي لي كيوب اللي قل من 100 بايزون. شوفوا واش صحيحه، جو كخوا صحيحه. بسم الله. راه لاحظتهم كاين، راه عطاتني الزيرو والواحد و8 و27 64. دونك نشرحها غابيدمون نحبس. دونك اش دارت مريم؟ ميثود مزيانه، احسن ميثود تبعوا معاه، تبعوا تما باش تبان لكم. دونك ا ان هو اللي باغي نشوف بارتو ولا لا. درت ان موديلو جوج وحطاته في بغيت تشوف واش ان واش زوجي ولا فردي. راه مهم هادي. علاش درت هاد القضيه هادي؟ غترجع الالغوريثم تري اوبتيمال، غاتوبتيميزي، غتربح لي الوقت ديال ليكزيكسيون. وليد لاحظتو كليكيت دغيا عطاني الريزولتا سرع من ليكزومبل اللي درتي انت. حيت سيبوزون بغينا مليون، نعطيو مليار، بغينا كاع لي كيوب اللي قل من المليار، هذا غيكون سرع من الالغوريثم اللي درت قبل من هذا، لان هذا تيليميني بزاف. راه كان دابا هذا العدد زوجي، ان راه كان زوجي، راه اصلا خص غيكون الكيوب ديال شي حاجه زوجيه. هذاك اللي غيكون اس 3 تساوي ان خصو يكون حتى هو زوجي. ولا كان فردي، هذاك اللي غيكون اس 3 تساوي ان خصو حتى هو يكون فردي. هذا هو الطريقه اللي دونك هنا ا تتساوي 0 هي 1. واش درت وايل ا اس 3 بحالك تقريبا، درتها بوايل. وايل ا اس 3 اصغر من ان، اش درت ا كل مره تدير ا غوسوا ا بلس جوج وتنمشي عاوتاني ترجع ا اس 3 راه كتصغر من ان ديما. بحال دابا في الاول ان هي قلنا ان هي 9 هي 8، سيبوزون ان هي 8 موديلو جوج شحال هي 0. غدير 0 اس 3 صغر من 8 غتدخل 0، غتزيد هاد المره شحال؟ ماشي واحد، جوج، لان بويسكو ان زوجي راه خصني نقلب على شي واحد زوجي اللي الكيوب ديالو تساوي ان. هاد بليس جوج ربحاتني بعدا نص ديال الوقت، لان ما تديرش بليس واحد بواحد، تدير بليس دو. دونك دابا هذا بليس 2 غتولي دابا 0 ما لقيناش جوج، غنديرو نرجعو جوج على بويسونس 3 والصغر قطعا من 8. لا، لان جوج اس 3 هو 8 ماشي صغر قطعا من 8. غنخرج من هاد بوك الواي وغنتيستي دابا هذاك ا اس 3 ديالي. راه كان ا اس 3 ديفيرون دو 8، راه ماشي بارفي. بحال دابا ا اس 3 هي 8 واش ديفيرون دو 8؟ لا، ما نمشيوش لهادي، غندخل الاس. راه كان ا اس 3 تتساوي 8 يعني الاس غيرتورني واحد يعني بارفي. ندير لكم شي اكزومبل نون بارفي باش نون كيب بارفي باش تفهموا. عطيتو 9 عطيني هنا واحد لان فردي، واحد على بويسونس 3 راه ماشي هي 9. دونك غادي ندير شنو؟ غادي ندير واحد غصوا واحد زائد جوج هي 3. غندير 3 اس 3 هي شحال؟ هي 27. دونك ماشي صغر قطعه من 9. غنخرج يعني لقيت واحد الكيوب كبر من 9 غنخرج. دابا داك الكيوب اللي لقيتو كبر من 9 27 ماشي يساوي 9 ما تيساويهاش. دونك غادي زيرو، ماشي بارفي، لان بقيت تندور وفت 9 وخرج هذاك اللي خرج فيه ملي فت 9 ما تيساويش 9. بحال تنخرج في هذاك انفو تنفوت 9 تنخرج، تنفوت هذيك الان ديالي تنخرج. ملي تنخرج تنتيستي فين خرج، هذيك بلاصه فين خرج واش تساوي الان. كانت تساوي غيرتورني واحد، كانت تتخالفوا غيرتورني زيرو. وباش واعره هذه راه لاحظتوا فيها الحالات ديال الزيرو وديال الواحد، راه ما درتش اف الحاله ديال الزيرو والواحد بوحدها، راه داخله. دونك هذه علاش كتكون احسن ميثود. ما درتش كاع الحاله داخله، حيت الحاله ديال الزيرو غنتيستيها زيرو هي زوجي، وغندير ديريكتومون زيرو على بويسونس 3 ما لقاش اصغر قطعه من زيرو غنخرج وغنلقى 0 اس 3 ماشي ديفيرون زيرو، غنلقى تيساوي زيرو غيرتورني واحد. ونفس الحاجه بالنسبه لواحد. هذه احسن ميثود. باش ما نضيعش الوقت، الفيديو بانت هي طويله غنحبس التسجيل. دونك بارك علينا. دونك ندوزو من بعد في فيديو اخرى ليكزارسيس 3 ان شاء الله. تري بيان. دونك كاين شي واحد صيفط شي حاجه اخرى؟ تبارك الله.